بنة على بنة. قبل ما نبداو تنساوش j'aime و commentaire، تبارتاجيو الفيديو. اول حاجة خديت شوية سمن، شوية زبدة، قليت فيهم البصل مع شوية ثوم، كي مقدار 3 سنون ثوم، معاهم رند و10 اعواد قرنفل وشوية كركم، قليتهم هكايا بالقدا. من بعد زدت شوية ملح، شوية فلفل اكحل، وباش نحط الدجاج متاعي يتقلى دقيقتين على كل جهه. وبعد زدت كاية شوية قرفة وشوية كليل اللي زاده يعطي فاح بنين على الاخر. وباش نمرق لهنا بالماء سخون لفوق الدجاج حتى لين نغطي الدجاج الكل. وقت اللي يطيب الدجاج نخرجه هكايا ونعمل له دهنه بالسمن وندخله لل four، دوبا يتبدل ال couleur نتاعو يولي لون مزيان. نخرجه لهنا. الروز نتاعي شللته بالقدا وخديت شوية سمن قليت فيها الشعيريه كايه بالقدا، زدت شوية زيت خاطر حسيته ناقص شويه. نبقى نقلي فيها حتى يتبدل اللون متاعها. كي نوصل للون هذايا نزيدها الروز ونقليهم هكايا الكل مع بعضهم في الزيت والسمن، ومن بعد نزيدهم الماء اللي هو.